بسم الله الرحمن الرحيم. الأخوات والإخوة الأعزاء، أسعد الله مساءكم جميعا بالخير والبركة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم المهندس صبحي عمر. يتجدد لقاءنا معكم وبكم هذا اليوم لنكمل سويا الجزء الثالث من سؤال وجواب في موضوع مقابلات العمل في مجال السلامة والصحة المهنية، وما هي الأسئلة التي قد تطرح أثناء المقابلة، وكيفية الإجابة على هذه الأسئلة بطريقة احترافية. إذن على بركة الله نبدأ مع أول هذه الأسئلة: ما هي أنواع وأشكال الإشارات المستخدمة في أعمال السلامة والصحة المهنية؟ هناك كذا نوع من هذه الإشارات. أول هذه الإشارات هي إشارات الحذر أو المنع، دائرية الشكل والخلفية بيضاء والرمز أو الصورة باللون الأسود، ولون السلامة أحمر يغطي ما نسبته 35% من سطح الإشارة، وتكون الحواف باللون الأبيض كما هو موجود لدينا بالصور المرفقة: نو سموكينج، ممنوع إشعال النيران، وغيرها من الإشارات التي تحمل طابع واسم الحذر أو المنع. نوع آخر من الإشارات وهو إشارات التحذير أو التنبيه، ذات الشكل المثلثي، شكل مثلث والخلفية صفراء مع إطار أسود، والرمز أو الصورة باللون الأسود بحواف بيضاء، ونسبة اللون الأصفر يجب أن تغطي ما نسبته 50% من سطح الإشارة كما هو مرفق بالصور. إشارة خطر كهربائي وغيرها من الإشارات التي تحمل طابع التحذير أو التنبيه. النوع الثالث من هذه الإشارات الإشارات الإلزامية الإجبارية، الشكل دائري والخلفية زرقاء، والرمز أو الصورة باللون الأبيض، ولون السلامة الأزرق، ويغطي ما نسبته 50% من سطح الإشارة كما هو مرفق في الصورة. معدات الحماية الشخصية هي معدات إجبارية وإلزامية، وعلى كل الموظفين الالتزام وارتدائها أثناء دخولهم إلى موقع العمل: هلمت إجباري، سيفتي شوز، جلافز، اير بلاج، الفيزابل جاكيت، إلى غيرها من الإشارات الإلزامية والإجبارية. نوع آخر من هذه الإشارات وتسمى بإشارات مكافحة الحريق والطوارئ. الشكل يأتي مستطيل أو مربع، والخلفية حمراء والرمز أبيض، ويجب أن يغطي لون السلامة الأحمر ما نسبته 50% من سطح الإشارة كما هو مرفق بالصور: فاير فايتنج اكيوبمنت، فاير اكستنجوشر، معدات الإطفاء بشكل عام. النوع الخامس والأخير اللي هو إشارات الإسعاف الأولي والظروف الآمنة safe conditions. الشكل مستطيل أو مربع، والخلفية خضراء، والرمز أبيض، ويجب أن يغطي لون السلام الأخضر ما نسبته 50% من سطح الإشارة. قبل أن أنتقل إلى السؤال الذي يليه، أود أن أذكر وأوضح بعض الأمور التي يجب أن تؤخذ بعين الاعتبار لدى مشرفين السلامة ومتخصصين علم السلامة والصحة المهنية، بأن إشارات السلامة واستخدامها في مواقع العمل هي ليست بالدرجة الأولى في ضبط المخاطر أو التقليل من احتمالية حدوث المخاطر وبالتالي شدتها. هي إجراء، ولكن ضمن الإجراءات الإدارية أو الإجراءات الأخيرة التي يمكن اتخاذها في التقليل من الحوادث والإصابات. فهناك إجراءات مهمة يجب أن تكون في سلم الأولويات، كإزالة الخطر أو الاستبدال أو العزل، الإجراءات الهندسية، ثم نأتي بالإجراءات الإدارية التي تتضمن إشارات السلامة ومعدات الحماية الشخصية. سؤال آخر قد يطرح أثناء المقابلة: ما المقصود بتصريح العمل BTW Permit to Work؟
المقصود بتصريح العمل هو نظام تصريح العمل هو نظام رسمي مكتوب يستخدم للتحكم في أنواع معينة من العمل التي يحتمل أن تكون خطرة. تصريح العمل هو عبارة عن وثيقة تحدد العمل الذي يتعين القيام به والاحتياطات الواجب اتخاذها، وتشكل تصاريح العمل جزءا أساسيا من أنظمة العمل الآمنة للعديد من الأنشطة. أضف إلى ذلك وتوضيحا لما أسلفت أن تصريح العمل يحتوي على عدة أمور: يتم تشخيص المخاطر الموجودة في موقع العمل، يتم اتخاذ إجراءات وحلول وقائية للسيطرة على هذه المخاطر، تصريح العمل محدد المدة، قد يكون على أنواع وأشكال مختلفة، قد يكون هوت وورك بيرميت أو تصريح عمل بارد كولد وورك بيرميت إلى غيره من أنواع التصاريح، لها فترة زمنية محددة ولها تاريخ محدد، والأشخاص المسؤولين عن إصدار هذا التصريح هم الأشخاص المخولين والذين لديهم الصلاحية في إصدار هذا التصريح. سؤال آخر: ما المقصود بمصطلح PPE؟ مصطلح شائع وكلمة مشهورة وتطرح بكثير من المواقع. PPE هي اختصار لكلمة Personal Protective Equipment، بمعنى معدات الحماية الشخصية. ومعدات الحماية الشخصية في علم السلامة والصحة المهنية كثيرة، على سبيل المثال لا للحصر: الهارد هات، خوذة السلامة، السيفتي شوز، السيفتي جلافز، إلى غيره من المعدات المستخدمة لحماية الأشخاص والعاملين في مواقع العمل. عبارة أخرى وسؤال آخر: ما المقصود بمصطلح اللوك أوت تاج أوت؟ أو تأتي بعبارة أخرى لوك أوت تاج أوت وبروسيجر، إجراءات اللوك أوت والتاج أوت. الإغلاق، اللوك أوت والتاج أوت، وضع اللافتات. نظام يستخدم في السيطرة على المخاطر، إزالة الخطر from the source من مصدره، من خلال استخدام هذا الأسلوب أو هذه الطريقة، من خلال استخدام الأقفال والإشارات أو التاجز. ما المقصود مرة أخرى؟ هو استعمال جهاز معين لعزل مصادر الطاقة عن المعدات المراد العمل بها، ووضع لافتات على أماكن فصل مصادر الطاقة لهذه المعدات تبين أنها خارج الخدمة لوجود أعمال صيانة بها، وأنه قد تم فصل القوى المحركة عنها حتى لا يتم إعادة تشغيلها إلا بعد الانتهاء من العمل بها وبمعرفة الأشخاص الذين قاموا بإغلاقها. نظام جيد ونظام قوي في السيطرة على المخاطر، وبالتالي منع حدوث الإصابات والحوادث في مواقع العمل المختلفة. إلى هنا ينتهي لقاءنا معكم في هذا الجزء، وهو الجزء الثالث من سؤال وجواب، على أمل اللقاء بكم في لقاءات ومواقف وحلول وإجراءات أخرى تتعلق في موضوع المقابلات فيما يخص مهن ووظائف السلامة والصحة المهنية. كل الشكر للجميع، وسعدت بلقائكم، وكل عام وأنتم بألف خير.